أنا أقرأ قصيدة لأول مرة أقرأها. حصرية إذن لبرنامجنا. إن شاء الله تكون حصرية بإذن الله. شريف. وعسى إنه ما أخطأ فيها، يعني أنا حافظ منها وإن شاء الله ما أخطأ فيها. الأمور طيبة إن شاء الله، تعالي يهمك. وطن مسندمه انعكاس ظفاره. الله. وأريج مسقطه عبير صحاره. يا سلام. لما اصطفاه البحر كانت صوره آية الخلود تضيء في كمزاره. تحيا به هذه الدهور كأنما نزوى حكاية ليله ونهاره. وطن من الفردوس صبب خصبه فإذا البريمي تنتشي بثماره. وخلاصة الأوتار تعبر دهشة فتشد عبر اللحن في أوتاره. وتشف رملته نضارا خالصا في ربعه الخالي ووسطى داره. هل كان هذا البحر إلا مجده شق العبابة وجل في إصراره. لما أسر إلى الشراع توثبت عزماته تندى على بحاره. وطن تلاه الغيم سفر محبة فانساب هذا السفر في أمطاره. وطن تلاه الغيم سفر محبة فانساب هذا السفر في أمطاره. أفضى الزمان إليه من طور إلى طور وظل يفيض في أطواره. الله. كالماء أوضح ما يكون وعمقه يزداد أسرارا على أسراره. وطن على أسواره غرس الهدى فنمى الهدى نخلا على أسواره. يا سلام. لم يا سلام. تنتبذه الريح إلا آمنت أن الحياة تدب في آثاره. شد المودة والتآلف محزما في نصل خنجره انعكاس ذماره. الله الله الله. وطن إذا عبر الكلام بلاغة يسمو على التعبير في مقداره. وطن إذا عبر الكلام بلاغة يسمو على التعبير في مقداره. هنا العشق. هنا العشق. هنا العشق. جميل. هنا العشق في عشقها يعظم. هنا الشوق في شوقها يحرم. هنا المجد والعنفوان الذي يدفقه العلم الملهم. ألا طيب الله هذا الثرى ففيه انتمى نخله الأعظم. الله الله. عمان الهوى والجلال وإنسانها الطيب الأكرم. عمان العقيدة والكبرياء عمان الفداء عمان الدم عمان السماحة. فلتدخلوها سلاما وفي حضنها فاسلموا. وإنا على العهد سلطاننا تضيء بغاياتنا الأنجم. فأرواحنا طوب هذا البناء وأفعالنا الراسخات فموا. على العهد يا سيدي سائرون إذا ضاقت الدرب لا نحجم. نردد لحن الوفاء العظيم على العهد خلفك يا هيثم.